السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتحدث اليوم عن نظرية الخلق كما أراها في النصوص الشرعية من القرآن والسنة. فبعد ظهور نظرية النشوء والتطور خاض المجتمع العلمي في نقاش حاد وصل إلى حد دخول الدين في الحكم على إحدى الفريقين. فصاحب النظرية يزعم أن الخلق نشأ من المركبات الأساسية على الأرض، والتي تفاعلت لتكون الأمونيا والماء والمعادن ثم مع الكربون لتبدأ الحياة، والتي بدورها أنتجت الخلية الحية، ثم تطورت هذه الخلية لتصبح كائنا حيا أكثر تعقيدا حتى تطور إلى هذا الشكل الذي نعيش عليه، الذي نحن عليه. ويبدو من ظاهر هذه النظرية أنها تنفي مسألة الخلق التي أقرتها جميع الشرائع السماوية، ولذلك انبرى جمع من المثقفين للرد على هذه النظرية، بل وصار هناك من يناقضها من علماء الأحياء أنفسهم. ولما كان هذا الأمر خلافيا فإنه ليس من المعقول انتقاص من يؤمن بأي طرف، إلا إن المسلمين معنيون بإيجاد أجوبة شافية لهذا الخلاف، خاصة وأن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بذلك فقال: قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق. العنكبوت الآية 20. ولكي نفهم نظرة الإسلام للخلق فلا بد من مراجعة النصوص القرآنية وما يدعمها من أحاديث صحيحة في هذا الصدد بحيادية تامة، لنصل إلى تصور خاص بنا يتماشى مع ما نؤمن به من أن الله هو الخالق العظيم. وبالنظر في هذه النصوص وجدت أن هناك على الأقل ثلاث مراحل لهذا التطور، لتطور الإنسان أثبتها القرآن الكريم، وسأثبتها كما أثبتها القرآن. وهذه الأطوار قد بدأت بقوله تعالى: وقد خلقكم أطوارا. فلا بد من الإيمان بأن الإنسان تطور أو مر بأطوار مختلفة، ولكن ما هي هذه الأطوار؟ هذا ما سنتطرق إليه اليوم. فالإنسان خلقه الله في 3 أطوار كما قلنا، لكل طور منها خصائص. فقد قال الله سبحانه وتعالى: الله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. فهناك 3 أطوار مذكورة في هذه الآية من سورة فاطر، وهي مرحلة التراب، خلقكم من تراب، ومرحلة النطفة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا، مرحلة الأزواج. وقد يقول قائل إن مرحلة النطفة المذكورة في هذه الآية مقصود بها نطفة الإنسان التي يتخلق منها في رحم الأم. والاعتراض على ذلك هنا أن النطفة البشرية معلوم جنسها، فهي إما ذكر أو أنثى، والنطفة التي تتحدث عنها الآية ليس لها جنس، حيث تم تحديد الجنس في مرحلة لاحقة، والتي وصفها هنا بمرحلة الأزواج. ويلاحظ من التعبير المستخدم هو جعلكم أزواجا، إشارة إلى أن الأزواج نتجوا عما سبقها من شكل وطور، فلم يقل خلقكم أزواجا، بل قال في هذه الآية خاصة جعلكم أزواجا. والجعل غير الخلق، وهو ينتج عما سبقه. غير أن هناك مرحلة رابعة أثبتها القرآن ولم يتم التوضيح فيها أو حولها بشكل كبير، حيث أثبت أن الإنسان في طور من حياته كان كالنبات، فقال تعالى: والله أنبتكم من الأرض نباتا، سورة نوح الآية 17. ولا يوجد لدينا تفاصيل عن هذه المرحلة النباتية غير حديث النخلة، وهو عند أهل الحديث موضوع، ونصه: أكرموا عمتكم النخلة. وبذلك يمكن أن نلخص ما سبق بأن الإنسان في نظر القرآن قد مر ب4 مراحل، إذا اعتبرنا أن المرحلة النباتية إضافة لما سبق. ولا نعرف بالتحديد أين تقع هذه المرحلة بالنسبة للمراحل ال3، ولكن يمكن أن تقع في بداية المرحلة الثالثة، وهي مرحلة الأزواج، لأن النباتات تتصف بالذكورة والأنوثة، خاصة
في مسألة التلقيح. ولنبدأ الآن في وصف المرحلة الترابية. لقد تدرج خلق الإنسان في الانتقال من التراب إلى المادة التي خلق منها الإنسان، وهي الصلصال كالفخار. قال تعالى: لقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، سورة المؤمنون الآية 12. وهذا التدرج هو أن أصل الخلقة البشرية هي من تراب، فأول ذلك التراب، وتلاها المراحل ما يلي: التراب، ثم الطين، ثم الطين اللازب، لقوله تعالى: إنا خلقناهم من طين لازب، الصافات الآية 11. ثم مرحلة الحمأ المسنون، قال تعالى: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. فقبل أن يصير صلصالا كان حمأ مسنونا، وهذا الصلصال تغير أيضا أو تطور من صلصال إلى صلصال كالفخار، وهو آخر مرحلة من المرحلة الترابية، لقوله تعالى: خلق الإنسان من صلصال كالفخار. إذن تطور الإنسان خلقه في مراحل التراب، من تراب إلى طين، ثم طين لازب، ثم صلصال، ثم صلصال كالفخار. ونأتي بعد ذلك إلى مرحلة النطفة. لقد تكرر ذكر خلق الإنسان من النطفة في مواقع كثيرة، منها ما هو منفردا دون ذكر المراحل الأخرى التي سبق وذكرناها، كقوله تعالى: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، الإنسان الآية 2. وقوله تعالى: خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين، النحل الآية 4. أو يذكره مع المراحل الأخرى، وقد يكون هناك تراخ في التعقيب بحرف العطف ثم، والذي أرى أنه يشير إلى ما أذهب إليه من أن هناك مرحلة للنطفة ومرحلة لنطفة الإنسان التي يتخلق منها الجنين، والله أعلم. أما مرحلة الأزواج فهي المرحلة التي فصل فيها الباري تطور الإنسان بين مراحل عدة، وأهم ذلك هو مرحلة التكوين، وهي من النطفة إلى العلقة ثم المضغة، والتي تتحول إلى عظام ولحم، وينتقل بعد ذلك إلى خلق آخر في مراحل البشرية يخرج بها إلى الدنيا. قال تعالى: ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين، المؤمنون الآية 14. بهذا انتهى الجزء الأول من نظرية الخلق.